أزول في الأوان نصفي سوين العسلامة نوان كونو كحمل من كنت تفرم لاشين يوتيوب كابيلي ار تي في وغالا دور في لا فيديو يقول تم شطوحتي وكاد نمسلاي لافتر نتمليليث نتاع فاث لا جي اس كي المولو ديال نواران دي تيزي وزو ديال لاني ظلي الخسارة لا جي اس كي وقبل نبداو مسلاي افضل بعد وان تابوني على لاشين يوتيوب كابيلي ار تي في ابونيث على كلوش ديالنا كاين وبارطاجيت au maximum يدنا. الوغ دوكو هاد النوع هذا مسلاي في تمليلي تاكي كوا سويس 21 تيلوان تموت للجزائر لا 21 جورني جي اس كا ام سي او. اي بان تصاري عشا كينو تصاري سيتي الخساره قصيح مليح مليح حيت ربعت لا جي اس كا سوف لا كوانالو من زون نوفمبر دي تيزي وزو الخساره تي صار 4 سكوا ساكي مع ناس 4 الخسارات صافي شحال نتنقضني كروح 12 12 نتنقضني كروح دي تيزي وزو الخسارات كامل بلا ما ندرد بلا ما ندرد تمليليني مع ذلك لا جي اس كتخسر تملي تمزوت زات سي ار بي ثلاثة الاولاش تخسر زات المولود ديال زات اليوسما سين الاولاش تخسر زات قسنطينة يونا الاولاش وتخسر زات المولود ديال نواران يونا الاولاش مع ناس 12 خدمة مع ذلك زات المولود ديال زات البرج يوناريو ولاش تخدم مع ذلك زات بارادو يوناريون مع ناس ماس دوك يكون شتاكي 14 14 تنقوضين تقار تاع 4 لا جي اس كا سوف لا كوانالو من زون نوفمبر تيزي وزو امال وتخسران شتاكي تمليلين دي تيزي وزو حتى الساعه 35 يناير 14 تلا شحال تعوض لا قيادي 59 تنقيضين 35 45 داخل القيادي 49 تنقيضين 114 تنقيضين تاع القيادي مزوره سي بوكو 14 تنقيضين دوكو الخساره ديالني تاع 4 لا جي اس كا سوف لا كوانالو من زون نوفمبر تيزيو زوج تاكي سفكين داك تاع 4 لا جي اس كا تسعه نزمر دنيني اون سيرتان مكاس نسميو زري غالا ماد سينيان ديال قام حذر كان نزمر ديدي تسعه شي طوح كوكور سوف لا كوانالو من زون نوفمبر تيزيو زو تاع بحال السهاله لا جي اس كا الشيمي وزراره زيك الصرا من الصيد ديال لا جي اس كا ماتورا اللي تيزيو زو تربح صافي دير لي ماتشا كي تيزيو زو سي اسيوري انت ما بغيت تروح تيت ما بغيت تروح تي لغه الا لو مينيموم لي ماتش تيملي لينا كوكوناري تربح ودارنون تربحت ربعتي مشطح فارا بوناريك باش تقول ولا لا تربعت لا جي اس كا تخسرك زاد تربعتي بقرانين دي تيزيو زو اما اماكن ناقص نطينا المولود ديال واران دوكو لويس ماس سي ار بي بون سي فري نربح بزاف المولود ديالي فارا مي سي تو ابري تلمسان تيدو تنسى دلالة تشلف دونك يفالي فير لا ديفيرونس ديال لي ماتش اميغي لا جي اس كي اللي تسعى اون غروند اون اوبورتونيتي شتيلاتي وكندوها على ستفان كانويس ثلاثة نمسليها دير ليها فون الماتش دي لا فيديو ني افون الماتش مي فاهم السوالين مي مالوروزمون تذكر تاغونيت سي انكرويابل لا جي اس كاتورا بون سي فري ذي العضيل ديما نقول كانويس 4 ذي العضيل مي ثاني تفنم سوالو يمكن زارو سطيف 43 تنقيضين ثورة المولود ديال نواران تو غيداو كانويسين تساتا كود الصوره 39 تنقيضين يقوم كان ويس 4 السير بالوزداد 36 تنقيضين لا جي اس كي يقوم كان ويس 35 تنقيضين شو كان سي ار بي زعما تسارو مثلا في حد سكي كدا فينا تيسميس ثاني تفند فير ثاني تفند كان المولوديه يكتفنا كان في لا جي اس كي 34 تنقيضين بين المولود ديال الند كنا تروح توران اللي مسيها عندها توران اللي مسيها تروح المديه سنه ما تخسر مي ديال المديه مثلا ربح 32 ادي الحق لا جي اس كي 35 دوكو سنه تاكي لقى خمته مع ذال بون خمته مع ذال المولود ديال الحق ديال لا جي اس كي ثاني تفنا كان ويس 33 البارادو نتساتا تورار تروح قسنطينه بون قسنطينه نتساتا تفهم كان ثاني ربح عندك السيزما ديال حق لا جي اس كي ذا ساون سي تري كومبليكي لويسما ديالني تفهم كايك 32 تنقيضين لويسما نتساتا تورار لويسما تورار عندها تورار لويسما للجزائر تورار كوالناريس زات الصوره تفهم كان ويسين دونك لا جي اس كي فريمون على صميني عرفوا فات ما تسميت تذكريو تنتوني تنشتيات يوكنا تسكولش تجوجل كون كانوا ثلاثه
سي دوماج على جي اس كا ميالتي كنت ما نرجو هادشي اللي تصعد ثوبنيتي وكنيا تصحبي برا في مكاني منادوا انو ديغوت تخسر سيوني سوي يظل يستوضع وانت ملي تخسر سيوني سوي ستي تاع البينالتي يافي با ديزاكسيون هاد نوع تاع ملي تقيض ليا ايمي هاد المسري لافتر دوني سلافاني ديك شمس اماكن نزرا يتعب سميس بنبوط لا ديفونس تبدل ديما يتعب سلام سوياد كروم بن شريفه هذه تلماس يافي رايح يافي مدان يافي وين تسميس بن عبدي دونك رايح بن عبدي سنة الفيل صافي يكشم ديجا الخوف مدان كان يتنشطوا حرزات الا اقاسي ونفس اللي زاتاكون كان بولحيا اكو وين تسميس اكو بن سايح il a pas osé dès le début. Voilà, شتني حريشام زوارو aucune occasion de buter la GS ولا ديوث واقيلا المولود ديال وهران خدم سنات حريش ويسين الا شويه الباش يكشمد بن شعيره يعني دار مداني فاقاسي يكشمد وين تسميس بو عاليه قوم كان دوكو بن سايح داغن يفاضي يكشمد حمرون دوكو يافي شويه البانش ابري يوالي على هذا الشط دونك يافي شويه الى هذا اما داكشي متابع تاع كيني كحليشام زوارو تاع هذاك ناخير اون سي جامي دقيقه تنقالو وقبل تنقالو كحليشام زوارو ليرور فاتال نات كارو من حمداي تاع عبد السلام اللي سنين السن رضينا ميورارني لازم حملت علينا ترضينا له يسعد الدائره يسوي نوالا دي زيرور ريبيتي امباردونابل لا ديفونس نعاونتي دون ديريكت لون بلان ماتش لي زيرور سوياد شحال يفاني خم لي زيرور تاع عبد السلام تاين دار زات العيون 18 ميوت تسوغالنا راه سلم ولا دفير شحال يفردني يروح نيميو تاع المولود ديال الوهران يحونا ربي كان الدب خاف نسن زيتي با كادري ولا بامبو تاع عدد جاري تلمس البونير يجي على دي ماركي يروح سوينا يوت الدب يحونا بيز كلا شباك الفاري كرا دونك لا ديفونس لا ديفونس لا جي اس كا سي زيكتي لي بوين بوزيتيف يظل elle était un point négatif la GSK, la défense. Sans parler de l'attaque c'est comme d'habitude en tout cas. L'attaque aussi هذا شو كيفدلن سيزيك وتساوي ناري سويين ستايغني 28 كسويين قيمة كان alors que المولود ديال الوهران نتسث elle a réalisé son 10e match sans défaite. Le 10e match تمني لي 19 بلا ما تخسر توت كومبيتيسيون كونفوندو وتيكلتم زوارو تيتربح زات لا GSK يتيزيوزو دوك الفحال قالوا تابعت المولود ديال وهران زات لا جيس كي تيزيوزي سيتي اون 2002 سي بورسي وندنا شحال ياكوش فيها راه المولود ديال تابع تيزيوزو المولود ديال وهران يبقى فينالمون خاطر طاساكي 2002 اذا الماتش ني ويعطي دامي دابري خدم مع مي دابري خدم مع بيون فير بلي ويعطي دونك لا جي اس 4 للسلامه الدويه تيملي لي تيستم بلا ما تخسر يبقى تخسر سكي دور سي كو تيملي لي تاعي ثورا الخساره راهي جات جوست وقبل تيملي لي زات نصفقس كحلي شويه 4 تبقالت لاكاف نزرا بلي كيد سي با لا ميم موتيفاسيون نزرا بلي سي با لا ميم كومبيتيسيون لا شو يعني كاين من ولا تملي تقضني زرا داك الميو تاعت لا جي اس كا ايزون با ليزي شغل لورارنا زعما صحبه برني ما نسن يثملي لي تاكي وراري كان داين نسعان الله غاي وزمرنا راه تابعت المولود ديال وهران طريقه كي فردان وديالنا كاين نزرا الميو تاع لا جي اس كا عيان تزاين عيان كان دولا شي نزمرنا راه صافي دير فيها تابعت نصفق سدينا عيات كثار تمرت نوايا ايزون شحني ما نسن نهات بيو شحنا لي ما نسن ما دوين نعطي دير لي ميون كومون تاعتي مليليت دو الشن دياس لا بيان ايتودي دايور يناتي دا سيغي غاميسن بلي لا بيان ايتودي الجو لا جي اس كا ويفاد تيفالات كي غايق كلش كي غلق تيفرنينين اون كونتر اتاك اون ايرور الفالطان شتي لا تيتمحدث يبوي دي سويون ويبوي ثلاثه تنقيضين
غاساكن تابعت لا جي اس كاسين ذا ساون ثوال كاع كان توناتين صور بو عاليه بو الحياه دي غادي كانت تيتوين قصيحن ولا هارون مديك شمي وذايوت انت تنقصي يعني تيدو على ساسو شباك مي اباريغي يا با يو فريمون دي اوكازيون نت دو بوت ولاش لايف ما كنقارن تورا سوني كان ماتش دو فوتبول تورا صافي ديال لا جي اس كي لقات تحرس سيمانيس مليح تاويتها فوقال تاكي لا ليغ او موان تاويتها فوقال تاكي لا ليغ او موان تيت elle va faire le maximum ديال فوقال لا كاف ونحوجها كل هضره و مون افي كيني تورا او موان لا كاف تا فوقال لا كاف ماذ ملاله ماذ كذا كواث ما صون ولا كيسقارن لا فيديو ياكي ما سايبود نعوزا غار سينيني لافان يفو ميو تخارتا غيورا دي تيزي وزون الستاد مي نا ميو تاع لا جاز كان ولا تنوتسفنا لي منسن تقلق ما ديك شوين ديجا تساكوادن رحنا لعبنا كونا 5 جويون اللي تسورا نكني لاق اون سون فو يزما روح صفق صار تيزي وزون يزما اكثر بح نتو غادي 11 سنه الفير لعب نسوس مولوديا ورانا كيتربح دونك سي طري كومبليكي à mon avis كذا شاقي بغي غاتي الدنيا وزرياض يعني كاين داك اليوم تمنيت ديت نو لا جي اس كان بعد ما دوغال ما ثوغال دي تلعب ديال تمنيت دوغال دي تيزي وزوها مازال نوحدي على السيار بالوزداد لاني كوارن مليح du coup Lavan il doit trouver des solutions je sais pas en attaque la GSK c'est un problème زاب لي لا ديفونس شحال كنشكي راه تنيد يلا نخمن الفالطات مشطوح الفالطات معليش مي سي با او لو بروبليم سي لاتاك تا منطق السراري سويين سي با نورمال واو واش تلقاو كي منطق نص المالات تسعد مسويين حمرون طبال هارون غانم ويناتي سميس بو عليا بو الحياه بن سياح يا عجب يا ربي 7 منطق مشويط 7 8 منطق قلودي 8 غي منطق 8 اتاكون وزمير مالات تساوي مسويين بوم 24 سميس 24 بوت 24 كسويين دون 21 ماتش 21 تمليليين donc Meslavan, j'espère que tu vas trouver la baguette magique et que tu vas trouver la solution pour cette stérilité en attaque et pour que nos attaquants puissent marquer des buts et pour que nos attaquants puissent se créer des occasions et surtout les concrétiser. C'est l'essentiel. Donc voilà. نسلم لكن الخسارة توا قرحات مي انا عرفت نتو مي اسل حدا قليل هنا ولاش تمسخر يفو فريمون ان بون ريزولتا دي صفاقس تاعت لا جي اس كي يروح نسف تاعي صفاقس سلفون سبيسيال دونك تيمسرا فيك سبيسيال لا فيو تروح ديريكت علينا وتسورا راس الحد فوالا دونك سو كي تصور عرفتي كاع لافتر كيني ني عندها بيبري حوايج ديالان اذا اللي ديت مليليت نوالا ثنت فوالا ثار تاكوت الدارا مليح جوست اون انفورماسيون تزرامت يعني بن شريفه يبويت ميور جوار الموا دافريل يوكلاليت دونك ميور ريفاز شهر افريل دوكو داين يوكلال ولاد بن شريف يضلوت نوالا راطاس مي تبدات ملي شويه صافا مي لا دوزيام ميطون يخسياك مي غيقناساك فالنسينا دونك فوالا يفو فريمون سو ريسيزير وزرا داك الميو تاع لا جيس كاس عالم المونتال شحال نتيكلت مي المخسر نتسوغالنا بريت سوران داك اللي لاق معليش هادو غالن السلامات يما ذاك كون لا 21 جورنا ديال اللي فايده لا جي اس كا غاسلامه تاع المولودين وغارن تاع الطفا تاع الدار صارفان تنقذنا في لا جي اس كا الصوران سلام تاع البحري وكن تزار زاد الطف تاع سلام تاع البحاره هذا شو فهم نخدم اخي كي لا جي اس كا تشكن تضارون كانوا يصرفها فوالا ونسلام ابري حد ديت دونا اثنين ديت دونا تيلي التيراج وصور انت فوقالت لا كاف انت فوقالت لا ليغ لي دومي فينال دوكو ماشي لي دومي فينال لي كارت دو فينال دوكو انواليا هذا نمسلايا في التيراج وصور ودو على غورون بيان سور وقفل ثمليليث نصفاقس نمسلايا لافون ماتش زات نصفاقس هادو غالا غورونون نسيو ضعتي ملي ليت نصفقس وسينا كاين لافتر ودي لافتر نمسلاي في التيراج وصور فوالا دونك ثان ميرت نون فغا كاس عندي بونجور نقرا عندي
وميورا قديم نتابعت لا جي اس كا عساس وشباكي نحمل ملك عسله دوكو عشان يتفرج يدير لو لايف ني دي يوتيوب et ça m'a fait plaisir du coup après شكايد لي ميساج نقصر كنيا du coup ملك عسله ما توالد تملي توالد لا فيديو كي دينا تنمير وكتسيو غازو دام قران تحد على التصميم ديالنا دي المشارق ديالنا دوك سمر مالو دوك سمر du coup لوريون ونسالم انا مزارس فلينا كوي بعدين ورايم دوكا تحضرتي من هنا بونيت على شان يوتيوب كابيلي ار تي في ميلا مازال وثابوني مرا جيو كون دي لهنا كوا كي لاريف فيفا لا جي اس كا التيميلي